أصحاب بيتواجهوا مع بعض بكل عفوية وحماس. شادي بدي غني لك هلا يا شادي. I would like to thank عمي بو مسعود. من خلال مجموعة من الألعاب نكتشف مدى معرفتهم لبعض بجو من الضحك والمرح. Demoiselle ببيروت عنا أحلى شاليه. مواقف ساخرة، فادي حداد بيصدق حاله، حوارات مضحكة وعفوية. جربها يا خيي، غسل انقع بتايد بأوجيفيل لايك لونها. بقيادة جريس الريس صاحبة العيون التي لا تنسى وأسلوبها الخاص لاستفزاز. بلا أنت اللي تزوجت. أصحاب نجوم. أنا بدي أتشكر أذاعة الجديد على هالجديد اللي عم تعمله هلا.